وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. إلى أمة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه وأهل بيته أجمعين ولكافة الأنبياء والمرسلين يوم الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد